الحالة بدات تولي danger بزاف. هاد ال sujet اللي نحكي عليه في هاد la vidéo هادي اللي هي ظاهره الوخز بالابر اللي راهي صرات بزاف، بدات تصرا بشوية من بعد كثرت، كي كثرت ولات danger بزاف. هي تصرا معظم الاوقات في les primaires، تسمى ال cible هي دراري صغار، دراري صغار راهم يجوزوا يوخزوهم بالابر ولا بحقن ولا عفايس هكذاك. ومعظم الاوقات هما تلقى عباد ناس لابسين نقاب زعما، نساء ولا رجال، واللي découvr اوهم كاع لقاوهم باللي كانوا رجال راهم يوخزوهم بالابر. الله اعلم علاش، كاين بزاف spéculations، كاين بزاف كدا. هاد الحكاية بدات بانت première fois، كاين واحد la page اسمها TBD Algeria، جاب لي ربي هي parmi les premières pages اللي حكاو عليها، c'était 22 فيفري. عندي les publications تاعها دوك نقراوه لكم. ومن بعد بداو يصراو بزاف فايز، زادو خرجوا بزاف فرضيات والاخر، كاين اللي قال لك داخله فيها سحور، كاين اللي قال لك لا لا ماشي هكذاك الى اخره. كاين واحد la vidéo تاع واحد ال créateur contenu اسمه كريمز، خدم حكى على ال côté تاع سحور والاخر من هذا الموضوع، من بعد نحكوا عليه. هو فهمها بطريقة انتيك، تسمى من بعد نوريكم الفيديو هذيك. قبل هذيك نحكوا على واش راني نخمم انايا، en même temps شغل نبهه، لازم الانتباه. علاش؟ parce que الدراري صغار راهم en danger بزاف. la publication هذيك الاولى اللي شفتها تاع TBD Algeria دوك نقراها لكم باش تعرفوا شوية à peu près الحكاية وراي تدور، ونوريكم les exemples parce que بعثوا لهم تانيك des exemples تاع دراري صغار اللي وراو لماليهم اي ضربوني ببراءه، هاي ليك هاوليك les points الى اخره. هالي قال لك احذروا طريقه الحقن لاختطاف الاطفال وصلت للجزائر. و parce que c'est vrai، parce que هذه الظاهرة هذه كاينه partout في ال monde، surtout في عند الغرب، ماريكان كدا، l'Europe، ي utiliser و هاد الابر هادوما ولا الحقن باش يخطفوا دراري صغار، ولا يديروها هما la plupart تاع الوقت في les bars باش يخطفوا النساء الى اخره. تسمى دوكا découvr او هاد اللعبة في الجزائر، قال لكم يخطفوا بها دراري صغار، كي تخطف طفل صغير باينة وعلاش، trafic d'organes الى اخره، فيها دراهم كبار. هذيك في الايام الاخيرة الكثير من الاباء في العديد من المدن والولايات اشتكوا من وجود امراة منقبة توخز الاطفال عند المدارس. طريقه وخز الابر هي طريقه متداوله في الملاهي بفرنسا. Voilà كما قلت لكم، يسمونها حقنة المغتصب لأن فيها نوع من المخدرات الذي يسبب للضحية فقدان الوعي والإدراك. نتمنى من السلطات التشديد في الحراسة من المدارس كذا إلى آخره. هام لك les exemples كان هكا رسائلكم. أخي اليوم على الساعة 2 زوالا بنتي خرجت من المدرسة، جات لها امرأة متجلببة وشكتها ببرا في يدها وسألتها عن اسم أمها وأبوها وحبت تخطفها في سيارة سوداء بمدرسة صانة محمد علي بالقليعة، حبت تخطفها في سيارة سوداء. أبيها قلت لكم أنا في رأيي هذه ما عندهاش علاقة بالسحر والآخر، قال كي piquer وهم يهربوا، بالك كاين واحد آخرين اللي يديروا هكذاك، بصح بدات كظاهرة اختطاف directement. وماذا بيا يحبس هذا اللفظ الثاني تاع امرأة متجلببة، امرأة منقبة، قولوا عباد يخبوا وجههم، خاطر ما عندهاش علاقة بالجلباب والنقاب وهذوك الأمور، هادو عباد باينة يخبيو وجهه باش ما يحكموش les caméras surveillance وباش ما يعرفوه شكون هدايا ولا شكون هدية لو يدير في هاد العفايس، ماشي على خاطر منقبات ومجلبابات اللي راهم يديروا هاد الأمور. تسمى éviter هاد الألفاظ، هذا ما كان عباد مخبيين وجوههم راهم يسيو يخطفوا دراري صغار. هاليك قال لك اختطاف تلميذة أمام ابتدائية بحي communal مدينة فوكا. تعرض قبل قليل عملية اختطاف تلميذة تدعى سلسبيل مساء هذا اليوم بعد عودتها من مقاعد دراسية في ظروف غامضة، بحيث صرحت زملائها أنهم رأوا امرأة متنقبة صباحا تدور عبر أنحاء الحي. يربح فضلتها ولا سالمة، الله أعلم إذا ولات مازال ولاش، parce que هاد ال publication 22 فيفري كما قلت لكم، وبدات بالاختطاف كما كنت نحكي. هاوليك exemple تاع اللي سلكوا وراو لماليهم، هاي ليك وين ضربوهم ببرا، كاين هادي وكاين هادي. من بعدها عندنا بداو يخرجوا بزاف spéculations، بزاف الاخر اللي قال لك يدو الدم تاعهم وقال لك السحور وقال لك الى اخره. شوفوا الفيديو تاع كريمز دوك نولع فيها quelques secondes parce que reel تاع انستغرام باش تعرفوا هذاك ال côté expliqua مليح ومن بعد نكملوا. مؤخرا في الجزائر ظاهرة الوخز بالإبر راهي دايرة ضجة، ظاهرة مرتبطة بالسحر والشعوذة والعياذ بالله. هذه الطريقة يستعملها المشعوذون والسحرة في الحافلات، في الأعراس، في كل مكان يكون فيه تجمع الناس. والآن الحقنا للمدارس، خاصة المؤسسات الابتدائية، وين ولاو يستعملوها ضد الأطفال الصغار. مؤخرا كانت حالات كثيرة وين يجوا نساء للمدارس، وباش ما نقولوش نساء منقبات، على خاطر ملي انتشرت الظاهرة هذه ولاو الذراري الصغار كي يشوفوا مرأة منقبة في الشارع يخافوا ويبداو يقولوا لها سحاره. اي نقولوا باللي هاد النساء يستعملوا النقاب كوسيلة باش يخبيوا انفسهم على الكاميرات، ممكن حتى يكونوا رجال مخبيين تحت النقاب. المهم وش هو هذا السحر؟ الوخز بالابر هو سحر مختلط بعده انواع من السحر، سحر اسود، سحر الفوضو اللي يكون بالدومه، وسحر اليهود، مجموع في سحر واحد. يقولوا باللي تنحط الإبرة في البول حشاكم وتوضع عليها تعويذات وطلاسم ويخلوها في الليل باش تقابل النجوم، ومن بعد يروحوا يلبسوا الجلباب ويستعملوه باش يخبوا نفوسهم ويزيدوا يضروا في ناس أبرياء، وفوق هذا يشوهوا الإسلام ويحاولوا يبينوه بطريقة تخوف في نظر الأطفال. حسبنا الله ونعم الوكيل فيهم، وربي يحفظ كل أطفال المسلمين. في رايي ما يهمش الاسباب علاش راهم يديروا في هاد العفايس، اذا راهم يوخزوهم باش يخطفوهم ويقتلوهم ولا يبيعوهم، ولا راهم يوخزوهم باش يسحروا بهم، ولا انا عندي شيء واحد ما نسحقوش نفهموا علاش نسحقوا، لازم نعرفوا كيفاش ما نخلوهمش يديروا هاد العفايس ونحكموا هاد العباد اللي راهم يديروا هكذايا. هذا هو الاهم كاع، الاهم هو الحل ماشي وعلاش ولا واش راهم يديروا. ما نحوسوش نفهموا علاش، نحوسو نفهموا كيفاش نحبسوهم، parce que هادو جرائم وهادو دراري صغار راهم في ال danger، وبالك ماشي دراري صغار برك، مجتمع complet راه في ال danger تاع العفايس، parce que بدات بحاجة صغيرة وتوسعت ولات في plusieurs wilayas، ولا دراري صغار تخطفوا ولا دراري صغار بزاف تبيكاو، واذا ما تخطفوش تبيكاو برك يقدر يصرى لهم مرض، يقدر يصرى لهم عفسه، parce que باينين بلي هاد الابر وهاد الحقن هادوما ماشي stérilisées، تما يصرى بزاف ال danger. Donc الحذر ثم الحذر. عندك دراري صغار في داركم اللي يقراو في primaire ولا اسوهم لبعض من الاسابيع هكذايا قبل les vacances اللي جايين، يكون عندك دراري صغار في داركم ولا هاد الاسابيع القادمة قبل les vacances الجايين ولا قبل رمضان، ولو تدوهم من المسيد نتوما، ما تخلوهمش يروحوا وحدهم، عسوهم وستناوهم كي يخرجوا من المسيد، على خاطر يتصرى بزاف في المساجد في les primaires. وكي تكون تمشي في بلاصة معمره فيها الغاشي كدا خذ حذرك يا شغل، كون واعي واش صاري قدامك، باش on sait jamais تشوف بنادم sus هكذا suspicious، خذ حذرك منه وخلاص. وفي les primaires accompagnez دراري صغار تاعكم وستناوهم عند الخرجه، باش on sait jamais حتى تعاود تتكالما الحالة هذه. وتانيك تشديد الحراسة من قبل السلطات المعنية بالامر، la police كدا الاخر، شغل تشديد الحراسة في بلايص playground وين يلعبوا دراري صغار، les primaires، les instituts وين تشوف وين كاين بزاف دراري صغار، ولا الحدائق كدا الاخر، تشديد الحراسة. وكي تشوف عباد اللي تتوسوسوا لهم راك تعرف تفوي كدا الاخر، parce que هنايا راهيك في انا toujours contre la fouille والاخر كدا، بصح في هاد الايامات هادو ما كيتصنع نفسها كيما هادية لازمه، كي تكون لازمه باش ما نخلوش دراري صغار يتخطفوا ولا كش ما يصرى لهم، يبقى لازمه حتى تعاود تتكالما الحالة هذه. المهم مجددا انا رايي الشخصي ما نعتقدش كاع بلي عندها علاقة بالسحور وكدا والاخر، خاطر كاين بزاف عفايس اللي ماشي logique كاع في هذاك ال côté. وتانيك ما يهمش اذا على جال السحور واذا على جال الاختطاف، لازم طرق باش ما يعاودوش يصراو هاد العفايس، وخذوا حذركم. هذا ما كان. سلام.